أثار تسلح المغرب بصواريخ أمريكية متطورة مضادة لسفن من نوع هاربون بلوك 2 لحماية مياهه الإقليمية انزعاج إسبانيا، خصوصا أن الصفقة تأتي في ظل عدم توصل الرباط ومدريد إلى حلول حول الثروات البحرية بالمنطقة الاقتصادية التي رسمتها المملكة. أول رد فعل على التسليح المغربي جاء من حزب أسيودانوس الإسباني غير الممثل في الحكومة الشرعية، الذي قام بتوجيه مراسلة رسمية إلى الكونغرس الأمريكي لوقف بيع 10 صواريخ مضادة لسفن من طراز AGM 84 هاربون بلوك 2، بالإضافة إلى معدات عسكرية ذات صلة بقيمة مالية تبلغ 62 مليون دولار للمغرب. وفي الوقت الذي تمر إسبانيا بأزمة كبيرة مرتبطة بتداعيات فيروس كورونا، فضل حزب أسيودادانس من خلال نائبه في البرلمان الأوروبي المكلف بالعلاقات الخارجية رامون باوسا مراسلة رئيس لجنة العلاقات الخارجية في مجلس الشيوخ ورئيس لجنة العلاقات في مجلس النواب الأمريكيين لمطالبتهما بمعارضة الصفقة العسكرية، مبرزا ذلك بتأثيرها على الأمن القومي الإسباني. وزعم المصدر ذاته في رسالته التي نقلتها منابر إعلامية إسبانية أن الصواريخ الأمريكية تشكل خطرا على إسبانيا وتؤثر سلبا على استقرار مضيق جبل طارق الاستراتيجي. كما عبر الحزب الإسباني عن انزعاجه من تكثيف المغرب منظومته الدفاعية مؤخرا وشرائه أسلحة متطورة. واعتبر رامون باوسا العضو في حزب أسيودادانس أن المغرب يستغل ضعف حكومة سانشيز لتعزيز مصالحه، وشدد على ضرورة ألا تتجاهل إسبانيا مصالحها الدولية، وأكد على أهمية الحفاظ على الميزة الاستراتيجية للقوات المسلحة الإسبانية. ويضغط الحزب الإسباني على حكومة مدريد داعيا إياها إلى التحرك بشكل مستعجل ضد تسلح المغرب بهذا النوع من الصواريخ. وقال: إذا لم تدافع الحكومة عن مصالح إسبانيا فسيتعين علينا القيام بذلك بأنفسنا. يستمر التوتر وقد بدأ للتو، ولم تتردد المصادر الإسبانية في التعبير عن انزعاجها من رفع المغرب ميزانية الدفاع سنة 2020، مشيرة إلى زيادة المملكة في ميزانيتها الدفاعية لهذا العام بنسبة 30% وبمعدل إنفاق يتجاوز 3% في الناتج المحلي الإجمالي على هذا القطاع، مقارنة بأقل من 1% تستثمرها إسبانيا. وكانت إسبانيا عبرت عن انزعاجها ورفضها القانون الذي صادق عليه المغرب ويعطي الحقوق الحصرية والسيادية للدولة المغربية في منطقة الجرف القاري على قعر البحار وباطن أرضها، بغرض استكشاف واستغلال مواردها الطبيعية المعدنية والأحفورية والبيولوجية، ما يعد من بين أبرز المشاكل التي أثيرت بين البلدين. وأكدت الولايات المتحدة الأمريكية أن البيع المقترح للصواريخ سيزيد من قدرات القوات البحرية المغربية، وأشارت إلى أن المغرب يعتزم استخدام هذه الصواريخ على طائرته المقاتلة F-16 متعددة المهام، وذلك لتعزيز قدرات المملكة في الدفاع الفعال عن الممرات البحرية الحرجة. وكالة التعاون الأمن الدفاعي الأمريكية أوضحت أن القوات المسلحة الملكية لن تجد صعوبة في استيعاب هذه الصواريخ المتطورة بالنظر إلى قدرات المؤسسة العسكرية المغربية العالية. وتشير المواقع المتخصصة في الشؤون العسكرية إلى أن صاروخ هاربون يعد أكثر الصواريخ المضادة للسفن شهرة في العالم، ويتم استخدامه من قبل القوات المسلحة لأكثر من 30 دولة. قيادة البوليزاريو الانفصالية المستقرة على التراب الجزائري تورطت في فضيحة سرقة جديدة. الأمر يرتبط بسيارة إسعاف من المفروض أنها مخصصة لنقل المرضى من المخيمات بحثا عن العلاج، تم ضبطها تنقل كمية هامة من المحروقات خارج مخيمة تندوف في استخدام للعربة وتوجيه لهذه المواد خارج ما هو مخصص لهما. وأضاف المصدر أن الأراضي المخصصة من التراب الجزائري للبوليزاريو تشهد غيابا تاما لقادة التنظيم الانفصالي في ظل انتشار جائحة كوفيد-19، بينما أزمة عطش تضاف إلى ذلك تهدد حياة الناس هناك. مجموعة من النساء أطلقن نداء استغاثة من تندوف بدوائر حوزة وجديرية والفرسية للعمل على توفير المياه بعد تسجيل خصاص كبير، مؤكدات أن العطش تشتد حدته يوما بعد
بعد آخر. أما من يسمى ولي سردة من لدن العصابة فقد طلب من الناس في دائرة زوك جمع أموال لفائدة رجال حفظ الأمن المكلفين بالحراسة، مركزا على مراكمة التبرعات من النساء على وجه الخصوص. نوافيكم كما اعتدنا على ذلك بحصيلة 24 ساعة للترصد الوبائي لداء كوفيد-19 كما سجلتها معطيات وأرقام المنظومة الوطنية للترصد الوبائي الخاص بهذا الداء منذ مساء أمس على الساعة 6 إلى حدود الساعة 6 من يومه 18 أبريل 2020. أولا فيما يخص الحالات المؤكدة الجديدة فقد تم تسجيل 121 حالة جديدة مؤكدة مخبريا بطبيعة الحال، ليصل بذلك إجمالي الحالات المؤكدة إلى حدود الآن 2685 حالة. بالنسبة للتوزيع الجغرافي لهذه الحالات تبقى جهتي الدار البيضاء سطات ثم مراكش أسفي هما الجهتان اللتان سجلت بهما ما نسبته 53% من مجموع الحالات المسجلة وطنيا، 27% و 26% على التوالي. وتأتي بعد ذلك جهة فاس مكناس ب 14%، ثم جهة طنجة تطوان الحسيمة 11%، ثم جهة الرباط سلا القنيطرة ب 10%. يجب الإشارة إلى أن جهتي 26% على التوالي، وتأتي بعد ذلك جهة فاس مكناس ب 14%، ثم جهة طنجة تطوان الحسيمة 11%، ثم جهة الرباط سلا القنيطرة ب 10%. يجب الإشارة إلى أن جهتي قلمين ودنون والعيون الساقية الحمراء هما جهتان لم تعد بهما أي حالة لم تسجل إلا حالة واحدة إضافية ببؤرة الدار البيضاء، فيما لم تسجل إلى حد الآن أي حالة سواء بمراكش أو بالبؤرتين العائلتين بالناظور أو بالبؤرة التي كانت سجلت بمدينة فاس. ولكن في المقابل ذلك تم تسجيل بؤرتين جديدتين بطنجة، تهم الأولى وحدة صناعية سجلت بها 9 الحالات، ومحيط عائلي سجل به ما مجموعه 9 ديال الحالات. يجب الإشارة كذلك إلى أنه تم في هذه 24 ساعة استبعاد 616 حالة كانت من المحتمل إصابتها بفيروس كورونا المستجد، ولكن التأكيد المخبري أكد عكس ذلك، فيصل بذلك إجمالي الحالات المستبعدة بعد التأكيد المخبري ومنذ بداية الوباء 11,004 ديال الحالات. يجب الإشارة كذلك إلى أنه لازلنا نكتشف مجمل أو معظم الحالات ضمن عملية التتبع الصحي للمخالطين. هذه العملية اللي شملت إلى حدود اليوم 13,562 مخالط، 6,027 منهم لا زالوا تحت المراقبة الصحية. العملية مكنتنا منذ بداية الوباء إلى اكتشاف 1331 حالة، وخلال هذه 24 ساعة فقط مكنت هذه العملية من اكتشاف 92 حالة، واللي كتمثل 76% من الحالات المسجلة خلال هذه 24 ساعة. فيما يخص الوفيات سجلت مع الأسف حالتي وفاة إضافية، فيصبح بذلك العدد الإجمالي للوفيات الناتجة عن مرض كوفيد-19 منذ بداية الوباء إلى حد الآن 137 حالة وفاة، مع الإشارة إلى أنه نسبة الفتك أي
نسبة الهالكين من بين الحالات المؤكدة انخفضت لتصبح الآن 5.1%، وهذا يمكن أن نرجعه إلى أنه هناك تزايد مستمر لاكتشاف الحالات مبكرا أو اكتشاف الحالات من دون أن تكون عندها أعراض للمرض، والتي أصبحت تمثل 19%، وبأنه نسبة الذين يتكفل بهم وهم في صحة صحية حرجة لم يعودون يشكلون سوى 4%، وحاليا لدينا 89 مريض فقط هم في أقسام العناية المركزة والإنعاش. بالنسبة لحالات الشفاء فقد سجلنا خلال هذه 24 ساعة 33 حالة إضافية للشفاء التام، ليصبح بذلك إجمالي الحالات التي تعافت هو 314، وتصبح النسبة العامة للمتعافين من بين مجموع الحالات المؤكدة 11.7%. إذن كان هذا كل ما يتعلق بالحالة الوبائية لمرض كوفيد-19 ببلادنا خلال هذه 24 ساعة الماضية. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.